السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم الشيرات؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت وجبت لكم وصفة البركوكس بدون خضار. المقادير يعني جد بسيطة، يوجد لكم في ساعة يكون واجد. انا حنا جاوني ضيف الغفلة 11، كان بغاو البركوكس 12 كان واجد. هنا كما راكم تشوفوا عندي صدر وربع تاع الدجاج كان عندي، غسلته غاية وقليته غاية في الزيت. هنايا الدجاج لازم تقلوه غاية في الزيت باش يطلق لكم بنه شابه، يعني حتى يحمر. المكونات واش نسحق؟ نسحق 4 صوالح اللي هما الثوم والقزبر، البصل والطوماطيس. هنا جيبي blender تاعك ولا hachoir ولا اللي تبغيه، المهم انا نسحقه ماء، يعني الصوالح كي ينطحنوا غاية حتى يولوا ماء، يعني ما يولوش متكتلين، كل شيء يتخلط في بعضه. انا جبت ال blender تاعي، نقيت الطوماطيس تاعي، درت هنايا ثلاث حبات تاع طوماطيس كبار، غادي نطحنهم غاية في ال blender. نطحنهم، يعني انا ما كفانيش البصل والطوماطيس، غادي نسبك الطوماطيس اللي فيها الماء. هنايا نوخر شوية تاع الطوماطيس ونكمل الطحين تاع البصل. كما راكم تشوفوا هذيك اللي راها في الغرفيه غادي نسحقها باش نطحن معاها الثوم والقزبر. هنا غادي ندير هذاك البصل كاع ونعاود نطحنه يعني حتى يولي ماء، ونسقي عليه هذاك الدجاج ونقليهم شوية كما راكم تشوفوا. هنا les épices نحتاج شوية تاع سكين جبير، انا هنايا درت مغرف كبيرة. انا هنايا غادي ندير 3 زلايف، شوية تاع الحبة الكحل، ماشي شوية، درت مغرف، يعني نتوما اللي تبغوا تنقصوا ديروا على حسابكم. كاين اللي تبغي تكثر المرقه، mais كاين ناس ما يبغوش les épices. شوية تاع الزعفران، الزعفران اختياري، اللي عينها الكركم دير الكركم، انا نبغي الزعفران. الزعفران يعني انا نشري اصلا les épices تاوعي من بلاصة مضمونه. 2 مغارف تاع الطوماطيس تاع العلبة. هنايا هاد الوصفة لازم لك تقليها، يعني باش تجيك البركوكس تاعك شباب تقليه. وصفه شابه وخفيفة، ما تقعديش تطحني. انا حتى الحريره كما قلت لكم نستعملها كما هكا، تجيب بنينه بزاف. غادي هكا نقلو كل شيء مع بعض، ونزيد هنايا 2 عواد تاع القرفه مع 2 حبات تاع الجومبو. انا من بعد ونزيد الملح، يعني الملح يبقى حتى من بعد حتى طيب كل شيء، وتقعدي تزيدي كما تبغي. ونقلو كل شيء ونزيدو شوية تاع القزبر ونمرقو. هنايا كان هذيك الطوماطيس اللي خليتها قويله غادي ندير فيها الثوم. انا هنا درت 2 ريسان الثوم، كان عندي شوية صغير يعني عذبني. وهنا تاني عندي قبضه كبيرة تاع قزبر قطعتها نقيتها. اللي عندها القزبر يابس يعني تنقي. انا هنايا كان العروق تاعها طريين، كلشي طحنته ضربه واحدة. نوخرو شوية من الدرسه، انا هذه عديتها درسه، ما غاديش ندير الدرسه التالية، صاي غادي كلشي نديره بارد في كلشي نقليه مع بعض ونسقيه، يعني ما نسحقش درسه من بعد. اللي تبغي تزيد الدرسه تزيد. هنا درت الحمص وسقيت وبلحت عليه الكوكوطه وخليته نص ساعة يطيب. هنا بعد ما طاب لي غادي نقلع هذاك القزبر واللحم وندير التعمير تاعنا يطيب. انا كنت جهزته معكم التعمير. هنا بعد ما طاب فت التعمير ولا اللحم، عفوا قطعت التعمير واللحم. وهنا المرقه تاعي يعني قلعت منها شوية ورميت هذاك البركوكس تاعي. وفي الدقيقة التالية غادي نزيد هذيك الدرسه اللي بقات وشوية حبه كحلة وشوية راس الحانوت عفوا، والحشايش بطبيعة الحال. اللي تبغي تزيد اضافات دير حبه حلاوة بسباس، لكم اختيار. هنايا البركوكس تاعي بعد ما وجد غادي ندير له شوية تاع راس الحانوت كما راكم تشوفوا. ها هو البركوكس تاعي يجي شهي، جربوه وردوا لي الخبر في les commentaires. ما تنسوش abonner و j'aime باش يوصلكم كل جديد. مع السلامة.